السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم البريوات، الاسرار ديال البريوات ديال الكروفيت اللي كيجيو لذاذين وهشاشين. شوفوا معايا من الداخل كيف كيجيو لذاذين يذوبوا في الفم. اول حاجة درت هنايا الماء، من بعد ما غلى ليا درت فيه القشور ديال الكروفيت، كيطلقوا واحد البنه زوينة. درت واحد الضامه ديال الحوت وشوية ديال الملحة. من بعد ما غلى ليا درت فيها ديك ال vermicelle ديالي وخليتها كطيب. هنا خديت المقله، درت فيها الزبدة والزيت، درت فيها البصله، شوية ديال الفلفله، شوية ديال القزبر معدوس. من بعد ما تشحر لي درت الكروفيت. هنا درت البهارات وقلبته مزيان، بعد زدت عليه الصوجه وشوية الهريسه وشوية ديال الثومه. من بعد ضفت عليه ديك ال vermicelle ديالي من بعد ما قطعتها وخليته خلطته هكا بحال هكا. من بعد ما طاب ليا خليته كيبرد شوية. نتوما ملي كتخليوه يبرد كل شوية قلبوه باش يبرد مزيان. من بعد خديت واحد الورقة درت فيها الزبدة، طليتها هكا بالزبده والزيت العود اللي بغيتو. درت الحشوه ديالي، انا خديت الورقة هكا قسمتها على 4 ديال القطع باش تخرج ليا بزاف. كيف كتشوفوا معايا في الاخر كندير ليها ال force مخلط مع الماء. وهنايا من بعد ما ساليت كاع هذوك المثلثات ديالي طليتهم هكا شوية بالزيت المائدة وقليتهم. من بعد ما تقلاو ليا درتهم الديكور بحال هكا. جربوهم راه كيجيو لذاذ. او خليتكم الفيديو ان شاء الله رمضان وبالصحه والراحة.